السلام عليكم ومرحبا. غنواصلوا ان شاء الله مع الكور ديال اسباس فيكتوريال. اذا اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نتعرفوا على سو اسباس فيكتوريال. Bon, donc soit E un cas espace vectoriel et F une partie de E. Alors on dit que F est un sous-espace vectoriel. فوقاش si seulement si il est qu'un F non vide. حنا باش نمونطريو بلي F non vide خصنا نمونطريو لو 0 de E appartient à F. 0 de E, ça veut dire l'élément neutre pour l'addition dans E. Après, pour tout x, y appartient à f carré, on a x plus y appartient à f. Et à la fin, pour tout lambda appartient à k, et pour tout x appartient à f, on a lambda fois x appartient à f. Donc, on a un exemple. R carré est un R espace vectoriel. راح نشوفنا في الفيديوهات اللي دازو. Donc, la loi de composition interne R carré, اللي هو الزائد, défini par, il a un couple x, y de R carré ou x prime, y prime de R carré. Donc, la somme ديالهم جوج كتعني le couple x plus x prime, x plus x prime et y plus y prime. بالنسبة à la multiplication, donc lambda appartient à k, شكون هي k هي r, صافي. Donc, il y a qu'un lambda qui est R ou le couple x, y qui est R carré. Donc, la multiplication ديالهم كتعطي lambda x lambda y. دابا الهدف ديالنا من هنا هاد المثال هو نمونطريو بلي هاد لا بارتي هادي R فوا لو سانغلوتون 0 est un sous-espace vectoriel de R. أول حاجة بعدا R فوا 0 هادي راها est une partie de R carré باش تفهم est une partie de R carré. هاد لا بارتي هادي شنو فيها؟ فيها لي كوبل يعني أي عنصر كينتمي لهاد المجموعة هادي كيتكتب بهاد الشكل x 0 x كينتمي ل R والعنصر الثاني ديما 0 باسكو عندي هنا لو سانغلوتون 0. الوغ دابا نمونطريوها بلي نون فيد. قلنا باش نمونطريوها نون فيد خصنا نمونطريو بلي ليليمون نوتر بالنسبة لاديسيون كينتمي ل F. شكون هو ليليمون نوتر ليليمون نوتر بوغ لاديسيون دون R كاري؟ كنعرفو ليليمون نوتر pour l'addition dans R carré هو le couple 0 0 صافي 0 0 بطبيعة الحال 0 هنا نقدر نكتب هنا R كاري وهنا R كاري. شكون هو 0 R كاري 0 R كاري؟ راه هو 0 0 صافي. دونك نبينو بلي 0 0 كينتمي لهاد سميتو ل R 0. دونك راه باينة. Alors le couple 0 0 appartient à l'ensemble R fois 0. لأنه قلنا باش يكون كينتمي لهاد المجموعة هادي خصو يتكتب لهاد الشكل هذا x كينتمي ل R والعنصر الثاني ديما 0. ها هو هذا هو كيلعب الدور ديال x والعنصر الثاني خصو يكون ديما 0. الوغ شنو كيعني هذا؟ دونك هاد لا بارتي هادي راها نون في. إذا دابا نمونطريو الشرط الثاني. Donc, soit on a un couple x0 le couple الثاني y0 جوج بهم كينتميو ل R فوا 0 هاد لا بارتي هادي. ودابا غنشوف لا سوم ديالهم واش كينتمي لهاد لا بارتي. دونك لا سوم ديالهم هو هذا بلس y0 ايكال بطبيعة الحال شنو كيعطيني x بلس y و 0 بلس 0 هي 0. الوغ شنو كنلاحظو x plus y0 هاد الكوبل هذا راه كينتمي R فوا 0 باسكو هاد العنصر الاول كينتمي ل R العنصر الثاني 0 هو 0 هو هذا. شكون هو هذا؟ هو هذا. دونك x0 plus y0 appartient à R fois 0. دونك فينالمون شنو غادي نقولو quel que soit x0 y0 appartient à R fois 0. شو كنلاحظوا لا سوم ديالهم بجوج يعني x0 plus y0 حتى هو كينتمي ل R fois. Donc pour tout lambda appartient à K, pour tout x appartient à F, si que lambda x appartient à F. Donc lambda هي donc soit lambda appartient à R ياك وغناخدو le couple x y appartient à R fois 0.
مزيان. اذا دابا نديرو لاندا، دونك لاندا فوا اكس عفوا هنا زيرو، اكس زيرو، اكس زيرو نشوفو واش كينتمي لهاد المجموعة هادي. دونك شنو كتعطيني حسب التعريف؟ كتعطيني لاندا اكس و لاندا فوا زيرو. دونك هي لاندا اكس و لاندا فوا زيرو هي زيرو. اذا شنو كنلاحظو؟ لاندا اكس زيرو راه كينتمي ينتمي لهاد لابارتي هادي اللي هي ار فوا زيرو. صافي. دونك مادام كينتمي، اذا شكون هو لاندا اي؟ هو هذا. دونك لاندا x fois 0 appartient à r fois 0. Donc en généralisé d'abord, donc quel que soit lambda appartient à r, et quel que soit x0 appartient à r0, je m'en dis, lambda fois x0 appartient à r0. Donc finalement, بعد ما تحققوا الشروط كاملين، شنو كيعني هذا؟ r fois 0 est un sous-espace vectoriel ديال من de r carré. إذا دابا فينالمون نهضرو واحد الخاصية، soit E un cas espace vectoriel et F un sous-espace vectoriel de E. Donc F est un cas espace vectoriel. إلا كان F un sous-espace vectoriel، donc يعني هذا بلي F un cas espace vectoriel pour les lois. بطبيعة الحال ضروري يكون لوا interne و لوا externe. لا لوا interne هو هذا الزائد اللي هو F fois F dans F. إلا خديت ان كوبل اكس ايكغيك ليماج ديالو هو اكس بلس ايكغيك. اكسترن هو لا لوا ك فوا اف فوا دون اف. إلا خدينا لو كوبل لاندا اكس، لاندا كينتمي لك و اكس كينتمي لاف، ليماج ديالو هو لاندا اكس. هادو كيتسموا هادي دو لوا، هاد يعني سافو دير هاد لا لوا انترن هذا و هاد لا لوا اكسترن هذا اللي كاينين في اف كيتسموا لي لوا اندويت بار سيل دو او. شكون سافو دير؟ لي لوا اندويت بار لي لوا interne et externe اللي كاينين في F. بمعنى هو نفس التعريف، هاد لا لوا interne اللي كاين في F هو نفسه لا لوا interne اللي كاين في E. صافي. و لا لوا externe اللي ديفيني دون E هو نفسه لا لوا externe اللي ديفيني دابا في F. دونك هو نفسه. هاد لي لوا هادو جدادين اللي كاينين في F كيتسماو لي لوا induites par les lois ديال E. صافي. لي لوا induites par les lois de parce que راه كاين واحد لا لوا انترن واحد لا لوا اكسترن، وهادو كيتسماو لي لوا اندويت اللي هما نفس لي لوا ديال لونسومبل او، غير بحال اللي رجعنا خدامين في اف وصافي.